طالبات منطقة اعدادية العامرية طلعنا وحدنا بدون لا حزب لا اي مسؤول، طلعنا شايلين العلم وسلميين، وقعنا راس، وقعنا عادل عبد المهدي ونوقع البقية. الاحزاب كلها تسقط، الاحزاب كلها تسقط، ما نريد ولا حزب. العراق يرجع مثل الاول وكلنا احنا نقوده، ماكو بعد اي سياسي.